عمي هاي السيارة تمشي؟ لا حجي تركض ومرات تدبي دبي. رايحين الشارع فلسطين، يفيدك لو لا؟ لا لا تقول شارع فلسطين، قول شارع فلسطين المحتلة. تونس شليش؟ الحجي يريد يقاتل. حجي انت وين رايح بلا زحمة؟ انا رايح لساحة بيروت. لا لا تقول بيروت، قول الروشة. تصعد تصعد هي بين الكروة كفر رطوبة. حجي انت كروتك دبل، لان احنا ما عندنا خلق، خلقنا دبل مثل وردة دبلانة. لذلك حجي انا اقترح ننزلك يم حيدر دبل، تاخذ لك لفة فلافل تطلع بيها كل ضوجتك. هذا وجهي اذا ما طلع الحجي يريد يروح للمنصور. انتظركم بالقهواني. حجي احنا عبرنا شارع فلسطين وهاي ساحة بيروت، وتقدر تصعد من هنا تشرفيش يذبوك بجوني يقول لك بيه خوش ديسكوات. وياهو قال لكم اني نازل بساحة بيروت، انا رايح لابو جعفر المنصور. قالها عتوك. حجي انت قلت لنا ساحة بيروت، هذيك الصفحة ازدحام والوازن هنا حد صلاحيته، اذا اعبر بعد تقاطعين تقعد. لا يا حرامية يا نصابي، شو رجعوا لي فلوسي؟ اليوم ولا اشتكى عليكم عند الشرطة. حجي داك فلوسك على اساس مطيني $100 وجفينا شرك، ده روح روح. اسكت اسكت لك حرامي، ودوني للشرطة ودوني. حجي ما نروح شرطة، نوصلك جراج البياع، انت من هناك اصعد للشرطة الخامسة الشرطة الرابعة بكيفك.